اروح ريح بالهدوء، ما تقبح ما يلا نروحوا. سعيد صحيح. ها 31 خلاص لك يا اخي، بارك الله فيك. كاين ايه؟ انا غالقين الطريق في المغير هنا. غالقين الجديدين غلقوها. غلقوها نهار وفتحوها. البنوات تاع تقديدين غلقوها نهار وفتحوها. يلا شو انت؟ كاين. نسلم عليك ناس الصيف. ها؟ هذه المبروكه مال احمد. اخويا بالبركة عليك. هيا ريح والله العظيم. عيط الاخر يريح، عيط له. ها هو كان تاعنا صاحبنا. اروح. ايه. لي واقف، لي واقف. ارواح. ارواح على واش مخلوق. ارواح يا سيدي. والله العظيم. التي تحرق فينا هكا في الشهر. العبد ناس ملاح. ليكم انا البد ديالنا. اروح. ليك اميلتك. بن عمو اخويا. بن عمك يا. الله يبارك. الله يبارك. ولدي ديكاس الناس سطيف. درك نجي نقول حاشاك. ريحوا هنا درك نجي. ما تقبلوش برك وما تدسروش وما ريحوا في البار. ريحوا في البار. ترسك. ما هوش بطيح لك. وحلوه. ذاك سمين هذاك يمين هذاك. بصح يحكموا في الغابة بدي ذاك الشيء واش يدير لهم. بالطار. كيف احمد؟ هذا كاس نزور كلاس. قلت انا اجيب لكم دي كاس بالدراهم قول له. وين بايت مجمون انا بايت نسكن. هذه كسكن ما تقول بس كرت باللاقمي احمد دون. دون. انت بين احمد نروحوا درك. جيب لنا لتر لاقمي يا احمد. ركطر لاحمد دون هي كاين والو. ربي يبارك. غوله ولا غوله عندنا فيها 5 ولا فيها؟ الله يبارك. هذا بس نلعبوا هنا اليوم نخدم بها خير رب. قرعه. نصروا بالداي. نصروا بالداي. هديره. ياك انا واش درت انا؟ قال لهم احمد ريح حدايا درك. قول لي دير لي ريح. يريح حدايا انا. ريح. يريح حدايا. والله العظيم درك. دير لي درك الريح. هاني مريح. صور اخويا. هاني نصور. هيا دير له ديديكاس دوك ريح معاك. ديديكاس نصر بالدادي راه. بيت سكرينون. لاقمي. رش عليه ما رش عليه ما رش. وما عادش نسكر ثاني قالوا لي ما عادش نسكر. علاه؟ فكني يا. هكا كي. والله. شربت ياسر بعد. شربت بزاف. قالوا لي فك عليك. 80 قالوا لي تخسرها شراب ولا 100 ولا 150. كولا. دسها ولا ديال داركم وما عادش تسكر بها قالوا لي. ايه. كولا دجاج. حلو. ها؟ وتنوض الصباح كي لهبيل وتنوض. شفت. كاينه لا؟ كاينه. درك الزين يا وخي نعود ندسها في جيبي نزهه بها خير. ها؟ ايه. لا نخسرها في الخمر هذا. ها؟ تعرس لما الدراهم وتعرس. تعرس. ما زالش. خلينا نفرحوا بيك ها؟ نفرحوا بيك نزلوا في عرسك ها؟ ان شاء الله. شنو سهره كلش بعد. قول احمد ل 150 هذيك اللي حتسكر. شوف لك واحد احمد. راني باش نروح نجيب لك جروه. هذيك النهار كيفاه قلت كان عندي كلب ومن هنا. قول احمد. يدير في الحركات. احمد حضرة ربي. والشرب نتاعك وينه؟ ولا شرب؟ عندي في الدار عندي كلبه. امشي. والله. راني حط زوز غالبا. انت انا كلبتي او شافها اخوك. غوله. عنده كلبه ولا لا؟ درك يقول لك باش تصدق. ايوه انا ما عندي كلبه. هاي بكرشه هكبه. عندي زوج كلبات ما كلبات في الغابة. هذيك المدة جبتها 14. الكلبة ما عندي في الدار. قلت قريب 10 ايام وهي عندي. قلت شوف واحد احمد ولا لا؟ خلاص هاي بكرشه. يا اخي دار 14. جيب لي جرو احمد. قول. وتلاقاني اخوك هذيك النهار ما شفتهاش شفتها ما عندك العاد اقطع عليها هذاك مات. مالين وهذاك عندك العاد غول ماله. قال لصقت معاه درك تجيب لي جراوي قاروبه. عندي بتبول. بيع لي واحد. الكلب هذاك شفته اللي عنده. كيفاه لصقت معاه احمد؟ كلب قدك ربي يبارك. قول احمد كيفاه لصقت معاه ما فهمتش. مالين وديه كيفاه لصقت معاه ما فهمتش ما فهمتش لصقت معاه. تسرق كلبك تسرق. كيفاه؟ كيفاه ما فهمتش. كيفاه؟ فهمني. فهمني في حاجة. تصرف الكلبة. ايه. تصرف. فهمني في حاجة. مصروف ولا شيء؟